وليس على الأشخاص. ابقى معنا لو سمحت. أستاذ محجوب، لك حق الرد قبل أن أتوجه إليك بسؤال 30 ثانية. تفضل. شكرا جزيلا. فيما يخص ما تفضل به الأخ مسيلمة من الرباط، فهذه ادعاءات دكتور المنار سليمي وليس مسيلمة. عفوا لو سمحتما لنركز، لنضع التركيز على الموضوع والملف، لو سمحتما. تفضل. نعم، فيما يخص ما تقدم به الأخ على أنه قرار ترامب غير الموضوع، أولا يجب العودة إلى تعريف القانون الدولي للصحراء الغربية وقرارات مجلس الأمن وقرارات الجمعية العامة للأمم المتحدة التي تنص بالكامل على حق الشعب الصحراوي في تقرير المصير وإدراج الصحراء الغربية في لوائح تصفية الاستعمار. فبالنسبة لهذا الجانب فهو مقفل، ليس هناك جانب للتأويلات إلا ما. نعم. لكن أستاذ محجوب، الدبلوماسية المغربية تبدو مطمئنة لمخرجات جلسة مجلس الأمن، لكن ماذا عن جبهة البوليساريو؟ هل يعقل أن يعولوا على دفع الإدارة الأمريكية الجديدة نحو التراجع عن موقف ترامب القادم بالاعتراف بالسيادة المغربية على الصحراء؟ وكانت هناك تصريحات كثيرة خرجت من البوليساريو بهذا الشأن. بالنسبة لقرار أو إعلان ترامب كما أشرت فهو خارج الشرعية الدولية، وإدارة بايدن الرئيس الجديد هي مطالبة بالتراجع عن مثل هذه القرارات المتعارضة مع روح القوانين في الولايات المتحدة الأمريكية أساسا والقانون الدولي بصفة عامة. من جهة أخرى فإعلان ترامب جاء في اللحظات الأخيرة لولاية الرئيس ترامب الذي هو تاجر أكثر من رئيس في المرحلة الآنية أو منذ توليه هذا المنصب. تراجع بايدن عن هذا القرار ممكن ووارد جدا، وخصوصا ونحن بصدد انتخابات مجلس الشيوخ الشهر القادم، والذي يحتمل الاحتمال الكبير أن يفوز الديمقراطيين بهذه الانتخابات. وكما تراجع عن قرار ترامب بشأن اتفاقية المناخ، فوارد جدا التراجع عن مثل هذه القرارات، بل مطالبين بهذا التراجع عن هذا القرار. ومن جهة أخرى فاجتماع مجلس الأمن جاء بطلب من ألمانيا، ولاحظنا بعد إعلان ترامب يعني ردود أفعال الدول الأوروبية والدول العظمى من بريطانيا إلى ألمانيا وفرنسا نفسها التي أكدت على حق الشعب الصحراوي في تقرير المصير والالتزام بالشرعية الدولية في معالجة ملف الصحراء الغربية. نعم، لنتحول. نعم، وصلت الفكرة. نتحول إلى الأستاذ روان. إذن لماذا تصر هذه الإدارة الأمريكية المنتهية ولايتها على كسر قاعدة التوازن التي كانت تسلكها الإدارات الأمريكية المتعاقبة؟ وما هو الإنجاز الأمريكي لطالما كان التطبيع مجرد صفقات لكل منها ثمن معين؟ نعم، أريد أن أصحح لضيفك من بروكسل. لقد تم تبني صراحة الخريطة الجديدة من قبل السفير الأمريكي في الرباط وفي السفارة وأيضا هنا في الخارجية الأمريكية، وسيتم أيضا عرضها على الملك المغربي للتوقيع عليها. وبالتالي يعني حتى الدبلوماسية الأمريكية بغض النظر عن الإدارة تبنت هذه الخريطة. يعني هو قد لا يعلم بميكانيزم أو ميكانيكية العمل في الولايات المتحدة الأمريكية، ولكن هذه القرارات تصبح جزء من الوزارة. هي ليس قرار رئاسي، هو قرار سيادي أمريكي ولا يتعلق، لا يأتي كل رئيس. ويعني إنها ليست اتفاق مثل اتفاق المناخ أو الاتفاق النووي بحيث أنه يمكن نقده. تماما مغاير الموضوع، هذا قرار ويعني ويمس السيادة الأمريكية ولن يتغير وتم تبنيه، مثل ما حصل في السفارة الأمريكية في القدس، لن يتراجع عنها.
أريد أن أقول أنه اهتمام الولايات المتحدة الأمريكية في المغرب وفي هذا الملف بالذات يعود مجددا لردع الامتداد والتمدد الصيني وأيضا الردع الروسي. مسؤول عن هذه من الناحية العسكرية، المسؤول عن هذه هو يعني غرفة العمليات أو القيادة المركزية الأفريقية أفريكوم، ونحن نعلم أنه هناك عدة نزاعات على البحر المتوسط وفي أفريقيا مثل ليبيا وأيضا في النيجر وغيرها. يعني لا يوجد هناك يعني وجود قوي للولايات المتحدة الأمريكية. القاعدة الوحيدة الموجودة لها هي في جيبوتي. يعني والامتداد الصيني في أفريقيا إن كان عن طريق السكك الحديدية أو حتى يعني العسكري هو مصدر قلق للإدارة الأمريكية الحالية والقادمة. لذلك الأمن القومي الأمريكي يحتاج الوجود في هذه المنطقة في المغرب وفي شمال أفريقيا لدعم العمليات القادمة، ولذلك هو يعني تم ربطه مع السلام مع إسرائيل أو التطبيع، ولكن هذه الأمور كانت موجودة قبلا. يعني الآن هو تعزيز صراحة للوجود الأمريكي لردع التمدد الصيني في أفريقيا وفي شمال أفريقيا. أشكرك دكتور عبد الرحيم، في نصف دقيقة تفضل، لك حق الرد والتعقيب. في نصف دقيقة يبدو بأن عضو ميليشيات البوليسار في بروكسل لا يميز بين الأوامر الرئاسية التنفيذية التي جاء بمقتضاها الاعتراف والتي سجلت في السجل الفيدرالي وبين الاتفاقيات مثل اتفاقية المناخ أو الاتفاق مع إيران. هو لا أشكرك ونعتذر، لم يتبقى الكثير من الوقت وكان بودي لو نضع التوصيفات جانبا. في 5 ثواني تفضل الأستاذ محجوب. شكرا جزيلا لك. فكما قلت إعلان ترامب يتطلب بالضرورة مصادقة من الكونغرس لتفعيله. أشكرك أعتذر ما تبقى الوقت. أستاذ محجوب المليح عضو اللجنة الإدارية لتجمع المدافعين الصحويين، شكرا جزيلا لك. دكتور عبد الرحيم المنوال سليم رئيس مركز الأطلسي للدراسات، والأستاذة روان الرجول المحللة السياسية، شكرا جزيلا لكم جميعا. مشاهدينا دقائق ونعود.